شاء الله وربي يحفظك. الوالد يسموه بالاخضر. الاخضر دراجي الاخضر. هذا على درت شاشيه خضراء. ربي يخضر. وانا كي عاد العلامة واخضر. على بالك انا اليوم كنت باش باغي نلبس، كي جيت باش تلاقي انا لبست الاخضر اللي على بالي باغي نتلاقى معاه. ان شاء الله نكونوا نموتوا على هذا. امين رب. ان شاء الله كيما الشهداء. احنا عندنا مولانا ثم الاعلام. ان شاء الله. هذا هو. ربي يستر البلاد قبل كل شيء. الله اكبر. وربي يستر الجزائر العيانين تاعها في الداخل ولا في الخارج. امين. هذا ما نطلبه. المهم من رئيس الجمهورية 7 سبتمبر ما تنساناش. والله ربي والله هو لو كان بالموت. الله اكبر. لا لا بالحياة. قلنا تحية معاه الكارطه تاعي والله غير معاه. الحمد لله. واللي يحب يحب واللي ما يحبش ينقل. اللي ما يحبش هذه هنا. بالحق. بالحق انا بالظلم الله لا. اي والله بالحق. بالحق. سبعين الشهداء والنوفمبر ان شاء الله. الله اكبر. خلاص. دعينا الله معاك. معنا كاع ان شاء الله. ان شاء الله وينجح بربي. بعونه تعالى الله يحفظك. بربي ان شاء الله. الضربة القاضية ما فيهاش نقاش. يوم اديها مديها. الحمد لله. ان شاء الله. والله غير مديها ان شاء الله.